معنا سي علي بنطوف، موظف ومبلغ عن الفساد، هو موظف في إحدى الإدارات العمومية وبلغ عن الفساد. سي علي بنطوف، هكا اسمك؟ باهي سي علي، أنت معناتها اكتشفت ملفات فساد في الإدارات العمومية، يعني معناتها أنت بلغت على الفساد، أنت مبلغ على الفساد. بلغت على الفساد. هاك تشوف صابتني دعوة مشومة. يعني معناتها حسب ما فهمت، معناتها أنت شنو ربحت كي بلغت على الفساد؟ واش ربحت؟ ربحت السخط، هام جمدوني. باهي، وانت يقول قايل اش ملزك تبلغ على الفساد؟ صابتني دعوة مشومة يا أخي، كليتها في عظامي، قعدت مجمد، جمدوني. وحتى المفسود اللي بلغت عليه في بالي باش معناها يقوموا بالإجراءات معاه ويوقفوه عند حده، يا أخي رقوه ولا عرفي. اليوم رقوه ولا هو العرف الفاتق الناطق. حتى ماشي باش نرجع نخدم، وليت متحشم كيفاش باش نعمل، فهمت؟ معناتها أنت صدقت أنه الدولة تحارب في الفساد؟ صدقت أن الدولة تحارب في الفساد، فهمتني؟ باهي، قلت لي متحشم، متحشم من شكون بالضبط؟ متحشم من عرفي بلغت عليه ولا عرفي الراجل، بلغت عليه في بالي باش يعاقبوه شوية، رقوه ولا هو عرفي. كيفاش باش نوري وجهي نفهم؟ معناتها حاشم حتى باش تخزر له. حاشم حتى باش نخزر له، خاطرني بلغت عليه، بلغت على الفساد. هو في باله بيك اللي انت بلغت عليه. هذيك المصيبة، هذيك المصيبة. معناتها هو تو ولا عارفه؟ هو ولا عارف يترقى، ولا هو الفاتق الناطق، فهمتني؟ في الشركة. باهي سي علي بنطوف، انت شنو تنصح الناس اللي تسمع فينا تو؟ ننصح الناس اللي يسمعوا فينا ما يحصلوش كيفي، ردوا بالكم تحصلوا كيفي وتبلغوا على الفساد. وإذا شفتوا، وننصح الشعب كامل، إذا شافوا واحد ماشي باش يبلغ على الفساد يبلغوا عليه، هو يبلغوا عليه. معناتها يبلغوا على المبلغين. يبلغوا على المبلغين. ونطلب من الفساد والفاسدات انهم ينظرونا بعين الرحمة. يعني معناتها انت تكعبرت لك حسب ما فهمت. انا تكعبرت لي، وننصح الناس اللي تكعبرت لهم كيفي ياخذوا عبرة، ياخذوها عبرة مني. شكرا لك سي علي بنطوف، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. خويا مولا الإذاعة تكلم عليا خلي يرجعوني. يا حنان، يا حنان. مش كلم شكون؟ مش كلم. يا حنان كلمهولي عرفي خلي يرجعني نخدم. يا حنان. خويا خويا خويا. باهي، باهي، تو شوف، تو شوف. خويا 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 خويا.